السلام عليكم. معكم عدنان خليل من قناة فن الشطرنج. نناقش اليوم تكتيك من أكثر التكتيكات استخداما، وهو تكتيك الربط أو البن. تعريفه هو مهاجمة قطعة للخصم مع وجود قطعة خلفها أعلى قيمة، بحيث تشل حركة القطعة الأولى. وينقسم هذا التكتيك إلى قسمين. القسم الأول يسمى الربط المطلق Absolute Pin، حيث يتم مهاجمة قطعة وخلفها الملك، لذلك لا تستطيع هذه القطعة الحركة لأنها تعتبر حركة غير قانونية. أما القسم الثاني يسمى الربط النسبي Relative Pin، حيث يتم مهاجمة قطعة وخلفها قطعة أعلى قيمة. هنا تستطيع القطعة الحركة، ولكن سوف تؤدي إلى مخسر. طبعا أي قطعة معرضة للربط، ولكن فقط الوزير والقلعة والفيل هي القطع التي تستطيع الربط. سوف نناقش في هذا الفيديو النوع الأول، وهو الربط المطلق. نلاحظ هنا مثلا الوزير مربوط على الملك بواسطة الفيل الأبيض، لذلك الوزير لا يستطيع أخذ القلعة، ولكن يستطيع أخذ الفيل، لأنه إذا أخذ القلعة تعتبر حركة غير قانونية، لأنه كشف ملكه على الفيل الأبيض. هذا هو الربط المطلق. نأتي إلى الأمثلة. في هذا الشكل مثلا لاحظ الأبيض أن الحصان والملك على نفس الخط، فقام اللاعب الأبيض بتحريك الوزير إلى ال A4، بذلك هو ربط هذا الحصان على الملك ربط مطلق. وبما أنه لا يوجد من يدافع على هذا الحصان، فهذا الحصان سقط. في هذا المثال مثلا قام الأبيض بلعب الوزير على ال H5 بكش، حيث أن الجندي الأسود لا يستطيع أكل الوزير لأنه مربوط ربط مطلق بالفيل. فقام الأسود بلعب الكينج للجي 7، قام اللاعب الأبيض بأخذ الجندي على الجي 6 بكش، قام اللاعب الأسود بتحريك الملك للH 8، ثم لعب اللاعب الأبيض الكوين للH 7 تشيك ميت. في هذا المثال مثلا قام اللاعب الأسود بأخذ الجندي على الF 6، لأنه رأى أنه هذا الفيل لا يستطيع أخذ الوزير بما أنه مربوط على الملك بالفيل الأسود. قام اللاعب الأبيض بحركة مفاجئة، وهي أنه أخذ الفيل على C5 بالقلعة، لذلك انتهى الربط. فأصبح الأسود الآن مطالب وزيره وفيله سقط، لذلك في هذا الموقف بالذات الأسود خسر قطعة. إذا تم إزالة القطعة الرابطة فإن الربط ينتهي والقطعة المربوطة تتحرر. هذا الشكل مثلا قام اللاعب الأبيض بإعطاء كش ملك للاعب الأسود، فرأى الأسود أن يغطي الكش بالوزير، وذلك بلعب الوزير على الدي 4 من أجل تبادل الوزراء وتبسيط اللعب. ولكن هذه الحركة تعتبر حركة خاطئة. لماذا؟ اللاعب الأبيض قام بلعب الروك على الدي 1 طالبا الوزير ومن خلفه القلعة. طبعا قام اللاعب الأسود بأخذ الوزير الأبيض، قام اللاعب الأبيض بأخذ القلعة بكش. اللاعب الأسود طبعا مضطر يرد، قام بلعب الكينج للF 6. هنا اللاعب الأبيض استرد الوزير،
لذلك اللاعب الأسود خسر قطعة. طبعا نأتي إلى الخلاصة في الربط المطلق. الخلاصة أن القطعة المربوطة تفقد القدرة على الحركة نهائيا، خصوصا إذا كانت القطعة حصان أو جندي، وجزئيا إذا كانت وزير وقلعة وفيل في بعض الأحيان. أيضا أنت كلاعب مدافع يجب التنبه من وضع قطعة ثمينة مع قطعة أخرى على نفس الخط. لذلك عندما ترى خصمك وضع هدف محتمل على نفس الخط مع الملك، انظر دائما إلى الربط كلاعب مهاجم. 2. التنبه للقطعة الرابطة، فإذا استطعت إزالتها ينتهي الربط وتتحرر القطعة المربوطة، وأنت كلاعب مهاجم انتبه من هذا الموضوع. 3. المحاولة قدر الإمكان عدم تغطية الهجوم بقطعة، لأن ذلك يربط القطعة ويشل حركتها. طبعا كما جرت العادة سوف أترك سؤالين لتطبيق هذا التكتيك، وإذا أحببت ضع الجواب في التعليقات لكي تعم الفائدة. السؤال الأول: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض، مع مراعاة أن مستوى الصعوبة قد يكون مرتفع قليلا. السؤال الثاني أيضا: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ نأتي الآن لحل الأسئلة السابقة. السؤال الأول كان: ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ طبعا الحل إنه أفضل نقلة للاعب الأسود البيشوب F2 تشيك، حيث عمل شوكة للملك والوزير. طبعا الوزير مضطر أن يأخذ، بعد الأخذ لعب الأسود الحصان على D3 تشيك بشوكة أيضا للملك والوزير. قام الملك بالتحرك إلى E2 وقام الأسود بأخذ الوزير. هنا طبعا مكسب للأسود، فيل وحصان مقابل وزير وجندي. نأتي هنا إلى السؤال الثاني، ولكن قبل أن نحل السؤال يجب دائما على اللاعب الانتباه للقطع الغير محمية. مثال القلعة هنا مثلا، هذه القلعة غير محمية. قام اللاعب الأبيض بتحريك الحصان على F6 بتشيك. طبعا F6 تشيك للملك، هو مضطر أن يأخذ الحصان، لأنه لو قام بتحريك الملك إلى H8 سوف يأتي الوزير يأخذ الجندي بتشيك ميت، فهذا الرد إجباري سوف يكون بأخذ الحصان. قام الوزير الأبيض بلعب كوين G4 تشيك، كش للملك، وبنفس الوقت طلب القلعة، لذلك هذه القلعة سقطت. قام اللاعب الأسود بتغطية الكش، وقام اللاعب الأبيض بأخذ القلعة. نلاحظ هنا أن الأبيض أخذ تفوق، وهذا كان الحل. شكرا أعزائي المشاهدين على المتابعة، وإلى اللقاء في الفيديو القادم، ودمتم بخير.